اسمع، نسوي لك مقدمه سلوم. انت خليك، انا اقول السلام عليكم، محمد فوز يقول كيف حالكم، عشان يقول يطلع المشاهد من المقطع اسمع. على طول. بنلعب Fall Guys وانت لا تقول شيء. من كلمة Fall Guys انا غاسل يدي. السلام عليكم يا شباب، شلون زوين؟ شلون طيبين؟ Fall Guys مع الشباب ال YouTuber ما اللي دخل. والسفير. يا هلا والله. مع السفير، افضل سفير شهر اللي راح، مع ابو نعم. فواز، اكثر impostor يا. كذاب، مع عف، اطلق مصور. هلا والله، الله يسلمك. الا مدحه افضل والله سفير. هو عاد على حسب الواحد يفهمها كيف يعني. قربوا التاج، قربوه. والله بعيد والله. والله كلنا قبل خير يا عيال. ايه كلنا نفس الصف اللي قبلك يعني. ما في شخصيا. اعذار سلوم. إيه، واضح هذا ما يبون نفوز. انت اللي ما يفوز. يا ساتر يا ساتر يا ساتر. الو، من ذا اللي فيني في الهواء؟ يعني. أوه. بطيء زحمة والله ما اي يا لازم ساتر. كنوب محمد. انا الاخير الله المشكلة يكرمك. فيكم. اصبر اصبر اصبر. والله زحمة ما اقدر. لا صرخة ذي سلوم قهرني. والله شو هجت. والله بيطير. ها انا ما بعرف اتكلم عشان اعرف العب. يا الليل ذي والله يا يا أخي. حشرتني في الزاوية ذي. انا يا السرعة. شرفت على الانتهاء. اقول لا هذا انا سيف. شرفت على الانتهاء. شوف ترتيبنا التاسع يا عيال. انا وصلت يا عيال، وين أم المستوى يا التاسع. شباب؟ الله والله يكمل التاسع. بشيله. nice سلوم محمد. وش تسوي؟ nice سلوم. هم 12 يا عيال. يا سلام. 11. والله لوم، هذيك نزل. كسرتنا. 11 طلعنا المشكلة من انه فايز قبله. شباب، الاول بس انه زادين رقم. شلون اصارحكم بس ان خسرنا، يلا طلعنا. اما يحتاج تصارح. كله من كلاش والله. يا اخي وش دخلني؟ شوف سلوم الاخير هو مين؟ يا رجال انا والله الأخير، نغش. انا وسلوم. شوف الحين بقي ذا. شوف أيوة. صحيح. والله اني حسبت تطيرني برا ال map. ايوه طيح انا شخص خضراء. قاعد في الجدار. انا الاول يا عيال. okay أنا الأول. okay شوف كيف سبحان الله. انا الاول يا شباب. لا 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 لا. جنبك. okay نحاول نسوي كذا. لا، يا أبني، ساتر يا انفرادة ساتر يا تدرب. ساتر. والله امشوا صدق الله يخس. والله يا صفقتني الكورة. والله يا صفقتني. هذا وين اروح الحين؟ انزل تحت وانا احس اني انط فوق ذي. اقسم بالله اني احس اني انط. يا عيال انا اتوحد في المقدمة. صفقت والله. يا عيال ما توحدت المقدمة، صرت حسبي الله. هذه وش هذه؟ اي روح مع الطرف لا لا أصل شلون يا السلوم بس. عيال؟ والله طاح. سلوم عف اقصد. يا والله الله شكلي يقوم الأخير. حالك شوي قاعد اطيح. لا طحت قال لي بختصر. وين رحت فزت انا؟ فزت القم انت وياها القموا. اما فزت بعدك. اي فزنا. والله لو توصلون الحين يا شباب. يلا ابو فواز تقدر قاعد يتدربه. لا. بعدين يسار. يمين، فوق تحت. بعدين بعدين خلاص GG. يمين يمين عشان الحق تكفى الحق. باقي عادي، عادي. وي الله هذا champion. لا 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 ماك السادس. لو اني استخدم click يمين دايم كان مرة طيبة. اي والله. هو كلاش اي المشكلة. والله يا كلاش هذا يا اخي. ما كلاش عرفنا يبي له بعد التصوير اعطيه حصة تدريبية. صح. اكيد صح، اكيد صح. اكيد. Rocket League طبعا. خايس يا عيال يا والله. هلا والله تكفى. كلاش. لا يا هلا والله طبعا مو بخايسه. سهلة. طبعا تسوي كذا. ايوه بعدين ما شاء الله. شفت شلون؟ بعدين تمشي وراها زي ابو فواز. يا سلام. إيه، ثم تطيح الارضية وما تدري. اوه البنفسجي ما محمد. يطق، على بالي انه محمد يطق. شايف سكنك اذا جاي. لا والله في ناس اسحبوني واقفين. والله. okay كلكم لا. تلحقونه كذا؟ اي عشان اسهل عشان ما لا تقعد لا لا ما تنطط يسحبني كل شوي. ذا. ما اشوف. يا عمي يقفلون علي. طاح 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 طاح. لا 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 لا. في واحد طاح. والله يا ساتر. اوه اسرع الاخضر يا عيال. احنا الاول يا شباب. إيه، احنا صار، ال team صار. الوحيد اللي ما طاح. لا في okay. 3 ايام غير. اتوقع انه easy يا عيال، بس ابعدوا عن ذولي المبقايل. والله صار سريع مرة يا عيال. يا ساتر والله خبطني. زحمة والله. والله يشغل. والله زحمة. في واحد يا ساتر. فوقه. easy easy easy. لا لا حبيتها. حبيت. ما تطيح لا، ذي إلا في ما النهاية حبيتها. يعني. بطيح. في واحد طاح. انا مين اللي انا طاح؟ انا مرة ثانية. لوه. يمديك من اول يا عيال تكفون تسبيق ما له داعي. فزناه. انت وياه. أنا اللي- كله من كلاش. yes هذه بعد الحصة التدريبية حقتي. إيه. جبنا الاول بس باقي. يا ساتر. Pipe Dream يا عيال ركزوا. عبارة عن فوهات easy easy كلها. easy بس يبي لها تركيز. والله طويل يا عيال مرة. سالفة ذي. يا ابوي ما احلى شيء تدري وشو ان ال map فاضي. طفت علي الشاشة. ايش عطى السياح في الحصة التدريبية. بدا يصرف. الله يقلعك، الله يقرب بالحب. يوه كفو كفو سلوم، يلا يلا. ايوه we are champion. هذه توني اقول ما تطلع. الو هواية. لا اشوا. لا يا هوايات، لا يا هوايات، لا لا لا. الحمد لله. انا لحس مخي يا اخوان. ليل ودتني الجهة الثانية. الو داخ راسي انا. هلا والله فلاش. هلا والله عف. يا الحركة. امشي يا اخوي. تكفى نط. قصص بس. يا ساتر يا ساتر يا ساتر. لا لا لا، شلون طقني ذا؟ نسيت انفيذ اللي في النص. والله click يمين يا جامدة، ليش متعلمها من قبل؟ يا عيال انا كنت الاخير والحين صرت الثاني. لا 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 بغيت اطيح. ما شاء الله مبروك. okay الله يبارك فيك قلبي. ايوه انا الاخيرة ذي قاعدة تدف. okay لا okay اكره الثاني. شفت الثاني يا عيال، بسرعة بسرعة تكفون. ما عليك ما عليك، جاي جاي جاي، قريب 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 مرة قريب. تكفى يا عيني الاول. تكفى اخر عني انت. والله بعد انا يا عيال اجلطكم تدرون طقتي مو. لا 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 والله بيوديني مع النص غصب. ما يمدي الحق عليها. يلا ايه تكفى تكفى، فرق نقطتين. الاول easy easy. طاحوا والقم والقم وبس. لا لا في تطور يا عيال، في تطور. click يمين هو السبب. صح انت السبب يا سلوم حبيبي. قاعد امش خشمي وانت تقولها. ودي بالكورة يا عيال، والله ودي بالكورة. الا نهائي اصفر. اهلين اصفر توه. لا هذه جديدة يا عيال. الاتحاد يا شباب. يمشي كذا كذا. يلا يلا نمشي كذا كذا. الو ما يمشي. لا واضح بداية جميلة جدا. قاعد وش ناخذ كورهم. سلوم مو بكذا، شتها شتها. شلون اشوتها؟ شلون اشوتها؟ اسمع اسمع محمد. يا عيال نبي دفاع. لا قاعد اعطي الاحمر انا. يا عيال بيطلعون. انا عندي اثنين. طيب عندي الازرق وعندي الاخضر وعندي البني، كل الالوان. تيمات عندنا. جبت لكم الخير، الخير كثير. بروح اخذ من هذيك. شوف الاحمر، شوف الاحمر. الله يقرع الزرف خيرنا. والله انزرفنا. الاحمر الله ياخذه. خلينا نزرف حقه الاحمر، نحقد عليهم وبيخسرون خلاص. لا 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 بياخذ حقتنا عيال. الاحمر هنا عندي يا عيال. يا عيال ما في الا انا ادافع. لا شلون ياخذها؟ مو بيمديني اتمسك فيها يا عيال. فمعي يا اخي. انا قاعد اجيب الكره الزرقاء الحين. يلا يلا يا مدافع. الرجال الاحمر في وجيهنا. شوف شوف الازرق. انا قاعد اجيب واحدة من الازرق. ايوه هذه جبتها. لا ياخذ لا ياخذ لا ياخذ لا ياخذ لا ياخذ. لا شوف الاحمر. خلاص خلاص. لا ما ياخذ ما ياخذ. الاحمر بيطلع، احمر بيطلع. ما تاخذ. انا اكثر تعادل. لا تكفى overtime. لا تكفى. لا لا يطلع، لا يطلع يا عيال. طح عليه طح عليه كذا. ايوه كبس. ترى بنخسر. دقيقة دقيقة. رجعت. انا قاعد اسحب الازرق. overtime ثاني. الله يقلع ام الحال. يا خذوا كورة. لا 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 كلهم عندنا. لا تكفى لا لا. بطلع من الاحمر. كلهم متجمعين علي. ايوه يا عيال روح. دخلت عندنا. اي يا عمري. اي كلهم جونا. الله يعين. خلاص انا بزرف من الاحمر، بزرف من الاحمر. دافع كلاش لك. هذا وش؟ لا لا تكفى سلوم. لا وش مالي دخل انا. overtime ثانية يا عيال. لازم نطلع من الاحمر. لا رحت الازرق رحت الازرق. لا يا عيال زربنا يا عيال. تروح هنا، تروح الاصفر. يا لطيف يا ساتر. والله اقسم بالله العظيم ما ادري شلون كنا واحد يا عيال. يا عيال هذه لعبه. هذا وش؟ ابو ريحه. ها وش هو؟ يصير كلاش ابو ريحه يا عمي. انقل بس. كم في واحد في ال game زي كذا. انا ايش؟ لا تمسكني يرحم امك. ها انقذنا عليك عندي. سلوم تكفى هج. انا ابو ريحه بعد. لا اشوى. لا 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 انت بس هج. هج وين؟ شوفه هو عندك، هو جنبك ترى، اقرب واحد لك. okay okay. لا لا يقلع ابليس راح. يا ابو ريحه زرقاء وخر عني تكفى. هذا وين؟ تعال يا ورع. ابو ريحه مع ابو ريحه يتطقون. يا ساتر يا اخي ما يمسك. اسمع واحد وراي انا. مسكته انحش عنه. ان الازرق احسب انه اصفر. روح لهم يا عف. لا لا هذا ابو ريحه. يقطع مشرك يرحم امك. شي راقين فوق. شوف يا ام اصفر فغالبا بتجمع. تعرفون يمشي كذا كذا. يا رب امسك. لا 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 جا الله يقلعك محمد. لا اعطاني. حجر له حجر له. لا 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 طاح لي. حجر له. اي والله مسكته. اي اقوى واحد يلا مسكني. الواحد هناك عندي الواحد. يا عيال صدى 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 صدى. ما عليك وقف وقف يرحم امك. الاخير عندكم. بشر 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 صار. عندي يا عيال بسرعة. عندي يا عيال بيمسكوني يا عيال. لا انحش انحش كلاش انحش. لا تعكرفت. يرحم امك. ها وانا ايش قاعد اسوي؟ اهرب. اخوان يا عيال حجرت له. فزنا. yes الحمد لله. الا yes كفو. مسكها مسكتها انت قبل شوي. يا ساتر والله يا ساتر. 2 3 وراي. اشوف كلاش على اليسار يمثل فيهم. بس والله كفو كلاش. nice.